غزل البحر. غزل البحر. فنحن اليوم شفنا كان كنوز لا باس بها وحلوه كثير. في عندنا انواع ال jasper الاحمر جميل، في كمان ال citrine كمان جميل جدا. بيطلع معنا بعض العقائق الموجودة. صحيح اني شرط ما في حدا ولكن الاحجار الكريمة. فنحن نتمنى انه نشوف، نتمنى الافضل والاكثر انه نشوف الاحجار. فرحلة فكان شيء ان شاء الله تعالى، ونحن دائما للافضل والاحسن. فهذه مثلا عندنا نحن هون في عندنا هذه عقيقة جميلة جدا وحلوة إن شاء الله تعالى. هلا في عندنا هون كمان، شوف شوفي عند الأحجار، هي عقيقة جميلة جدا وحلوة إن شاء الله تعالى، تكون يعني عند القصة تطلع لسه أجمل بكثير. هو بتفكروا أعزائي إنه الحجر هون لا شيء، ولكن هو شيء وأكبر من شيء، بس ينسقل يتلمع بصير جميل جدا يعني. أتمنى إن شاء الله تكونوا يعني إنه استمتعتم بهذه إن شاء الله. السلام عليكم. أي زلاطة. وين تنشل تغيريها. في مليء بال citrine. يلا تعال اعمل لي كمان أنا فيديو.